السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير. اليوم جبتكم فيديو جديد، جبت لكم مياه الحرارية Avène. كما راكم تشوفوا الماركة Avène بزاف مليحة، مقاومة الحكة، مقاومة الاحمرار، مليحة للبشره الحساسة، البشرة الجافه، البشرة الجافه جدا، البشرة الحساسة، البشرة الدهنية، البشرة العادية، البشرة المتضررة، البشرة المحمره، البشرة المختلطة والبشره الناضجة. مناسب لجميع انواع البشرة، وخاصة البشرة الحساسة التي تحتاج الى عناية يومية. البشرة الحساسة تحتاج الى عناية يومية وعناية خاصة، حاجة تناسبها كما على بالكم. وهذه المياه الينابيع الحرارية مليحة بزاف. تقوم مياه الينابيع الحرارية بترطيب وبلسمة البشرة مع صيغة نقية بيولوجية موجودة بشكل طبيعي، تبلسم المعادن الخفيفة وتحد من التهيج، في حين تمنح البشرة حاجزا مهدئ من الترطيب الخفيف الوزن. مليحة بزاف، تهدئ لنا البشرة تاعنا، مليحة للبشرة المحمرة كما نقولوا الاحمرار، البشرة اللي تحمر كي تخرج في الشمس، ولا البشرة الحساسة والمتهيجة. تستخدم بعد الحلاقة، بعد الجراحة، الرياضة، المكياج، أو إزالة الشعر، إزالة الشعر بأي طريقة، crème dépilatoire ولا بالليزر. كما على بالكم كي ننزعوا الشعر، البشرة تاعنا تتهيج، مرات البشرة تتهيج وتحمر. هذا مليح بزاف، يهدئ لنا البشرة تاعنا. تقدري تثبتي به المكياج، تستخدميه بعد المكياج. كاين اللي يدير crème soleil وكي يخرج في الشمس يحس بلي البشرة تاعو راهي تحمر، يديرها يدير بعد ما يدير مكياج ولا يدير crème soleil، يديرو ويخليه ينشف، ومن بعد يخرج راح يعطي لك كيما نقولوا ما يخليش البشرة تاعك تحمر. مليح بزاف، يهدئ لنا البشرة تاعنا، يهدئها ما يخليهاش تحمر. وقادر تستخدميه بعد ما تجي للدار وتنحي المكياج كامل وتغسلي وجهك وتحسي البشرة تاعك راهي عيانه، ديريه باه يهدئ لك البشرة تاعك ويهدئها ويرطبها. مليح بزاف كما راكم تشوفوا. تعمل هذه المياه الينابيع الحرارية على تلطيف وتهدئة جميع أنواع البشرة كما قلنا، خصوصا البشرة الحساسة، خصوصا البشرة اللي تكون حساسة. هي عندها فوائد كثيرة، وخاصة أنها مهدئة، تهدئ لنا البشرة ومضادة للتهيج كما نقولوا، مليحة. بالنسبة للسعر 160 دينار جزائري، 160 ألف وشوية. كما قلنا يهدئ لنا البشرة، مضاد للتهيج، لذلك يمكن استخدامه لتهيج الجلد بعد حروق الشمس أو عند وضع المكياج. كما قلنا يثبت لنا المكياج كي تحسي البشرة تاعك تحمر ولا. كيفية الاستعمال: الرش يرش على البشرة ويترك لبضع دقائق من 2 إلى 3، ثم نثبتوه باليد ولا نخلوه ينشف وحده، ولا نخلوه ينشف وحده. كما راكم تشوفوا ترشوه، يرش على البشرة ويترك لبضع دقائق من 2 إلى 3، تخلوه ومن بعد تثبتوه بيدكم ولا تثبتوه بأي حاجة ولا تخلوه ينشف وحده. كما راكم تشوفوا المكونات: مياه الينابيع الحرارية من Avène Neutrogena. المكونات تاعو مياه الحرارية و Neutrogena، يرطب لنا البشرة وخاصة البشرة الحساسة. كي تكون بشرة حساسة يرطبها ويهدئها. كما على بالكم باللي البشرة الحساسة تحب عناية خاصة، ومليح لجميع أنواع البشرة، أي نوع تاع البشرة راح يناسبها، مليح لجميع أنواع البشرة. مياه الينابيع الحرارية تاع مياه الينابيع الحرارية تاع Avène، مياه الينابيع الحرارية تاع Avène مليح بزاف. وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وشكرا.